الرحمن الرحيم. السلام عليك يا أمين الله في أرضه وحجته على عباده. السلام عليك يا أمير المؤمنين. أشهد أنك جاهدت في الله حق جهاده وعملت بكتابه واتبعت اسم النبي صلى الله عليه وآله حتى دعاك الله إلى جواره فقبضك إليه باختياري وألزم أعداءك الحبس وما لك من الحجج البالغة على جميع خلقك. اللهم فاجعل نفسي مطمئنة بقدرك راضية بقضائك مولعة بذكرك ودعائك محبة لصفة أوليائك محفوظة بجودك وسمائك صابرة على صابرة لثواب آلائك مشتاقة إلى بركة بحائك متزايدة واليوم جزائك مستندة بسنن أوليائك مفارقة لأخلاق أعدائك مشغولة بقيمتك. اللهم إن قلوب المخبتين إليك والها وسبل الراغبين إليك شارعة وأعمال القاصدين إليك واضحة وأخرة العارفين منك فازعة وأصوات الداعين إليك صاعدا وأبواب الإجابة لهم مفتحة ودعوة من ناجاك مستجابة وتوبة من أناب إليك مقبولة وعبرة من بكى من خوفك مرحوما والإغاثة لمن استغاث بك موجودة والإعانة لمن استعان بك مقبولا وأسأل من استغاثك مقالا وأعمالنا إلينا لديك محفوظا وعوائد السائلين عندك موفرا وعوائد المزيدين وعوائد المستقيمين معدا ومناهل الرماء لديك مترعا. اللهم فاستجب دعائي واقبل ثنائي واجمع بيني وبين أوليائي بحق محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين إنك ولي نعمائي ومنتهى منايا برجائك من قلبي إلهي وسيدي ومولاي اغفر لأوليائنا وكف عنا أعداءنا واجعلهم مرضانا وأظهر كلمة الحق واجعلها العليا وأدحض كلمة الباطل واجعلها السفلى إنك على كل شيء قدير. على 20